السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما وعدتكم إن شاء الله نكمل سلسلة البيت الذكي أو أجهزة البيت الذكي. طبعا تكلمنا سابقا عن بعض الأجهزة الذكية وعن جهاز أليكسا اللي هو أساس الأجهزة في ربط جميع الأجهزة الذكية بالأوامر الصوتية بالنظام الصوتي. الآن نتكلم عن المكيف الذكي. المكيف الذكي او السمارت اير كونديشن انواع كثيره، يعني في شركه ال جي، من شركات عده ال جي وغيرها. فانا حقيقه اخذت ال جي بحكم انه صناعته الان صارت اقوى وافضل، وفي نظام الانفرتر الدول انفرتر، وفي نظام منقل هواء، وانه اصبح الان صناعه وطنيه جوده عاليه وضمانه قوي، وكذلك الوكيل موجود هنا. فميزات كثيرة، ومنها أقوى ميزة وهي الذكاء الاصطناعي الذي موجود فيه، وهو نظام ثينك. لاحظ هذا النظام، إذا وجدت هذه العلامة معناه أنه الجهاز ذكي ويدعم الارتباط بالواي فاي، وكذلك ستجد باركود هنا مكتوب عليه هذا الشيء. فهذا الجهاز الذكي، المكيف الذكي، تستطيع التواصل به من خلال الواي فاي ومن خلال التطبيق الخاص به. تدخل عليه وتتحكم عن بعد بدون ريموت عادي، يعني تقدر من تطبيق الجوال. وسوف أريكم هذه الطريقة في المقطع القادم إن شاء الله. فالآن هذا الجهاز، طبعا الآن نتكلم عن الجهاز بشكل خاص. طبعا بشكل عام تكلمنا عنه سابقا من خلال التحكم به من خلال جهاز أليكسا. إذا أحد يحتاج تفاصيل أكثر عن كيفية ربطه بجهاز أليكسا فليتابع المقاطع السابقة. المقطع السابق عن جهاز أليكسا اللي هو بالأوامر الصوتية تستطيع التحكم به. الآن نتكلم أو نريكم كيف يتم التحكم به من خلال التطبيق، وكيف يتم برمجة التطبيق، وكيف يتم تشغيل ربط الجهاز بالتطبيق، وكذلك كيف ان نتحكم بالجهاز عن بعد حتى ونحن خارج البيت. نستطيع ان نجعله يشتغل في وقت معين ويطفي في وقت معين، يشتغل في ايام معينة، في ساعات معينة، يشتغل في وقت النوم يطفي حتى يجعل الانسان يستيقظ من نومه. ميزات جميلة رائعة في هذا الجهاز الذكي من خلال تطبيق الجوال المرتبط بالواي فاي. الشرط الاساسي لابد ان يكون في واي فاي متصل بالجهاز، التطبيق الذي يربط المستخدم بهذا الجهاز بهذا المكيف الذكي. شاهدوا هذا طبعا المكيف، وهذا التطبيق. سوف أشغل التطبيق. طيب الآن هذا هو التطبيق، اسمه ال جي ثينك. سوف أضيف الرابط لتحميله في أجهزة الآيفون وأجهزة الأندرويد كذلك. الآن شاهدوا هذا طبعا المكيف وهذا التطبيق. سوف أشغل التطبيق. أيوه. الآن يعني أنا أضفت بعض الأجهزة المكيفات وسميتها، مثلا هذا مكيف الصالة، هذا مكيف المجلس، هذا مكيف غرفة فلنفترض غرفة الطعام. طبعا هي شغالة الآن، اللي يبان إنه شغال يظهر عليه هذه العلامة إنه لونه أزرق، يعني شغال يعمل. هذا مغلق الآن. الآن خلينا نشغله عن بعد. مثلا نضغط الزر هذا، نضغط كذا، بنشوف التفاصيل حقت المكيف. الآن متصل طبعا. نضغط اوكي اون، زر التشغيل هذا. الآن لاحظوا اشتغل المكيف من خلال التطبيق. نستطيع أن نتحكم فيه. ميزات أخرى كثير، سرعة الريح، سرعة الهواء، درجة حرارة المكيف إلى آخره من خلال هذه الأزارير. هذا هنا التحكم، نستطيع التحكم فيه. سرعة الرياح، الهواء، درجة حرارته، التحكم في سرعة المروحة إلى آخره. ومن هنا نستطيع أن نجعل سكيدول أو جدول بالتشغيل، متى يشتغل، في الساعة كم، وفي الساعة كم يطفي، في خلال ساعتين، 3 ساعات، 4 ساعات يشتغل، الساعة 12، الساعة 1، الساعة 2 مساء، صباحا، إلى آخره. ويقف متى يتم إيقافه،
الساعة 7 صباحا، 6 صباحا، 8، 9 إلى آخره. يعني وقت معين تستطيع تعطيه بأوقات معينة. هذه هي فائدة الجهاز الذكي، أنه يوفر عليك الوقت، توفير استهلاك الكهرباء، يوفر عليك استهلاك الكهرباء، ويحسن من جودة البرودة. وكذلك حتى وانت خارج العمل، خارج البيت، تستطيع أن تحدد وقت معين يشتغل قبل أن تدخل البيت من خلال هذا التطبيق. وطريقة ربطه سهلة، سأريكم في المقطع التالي كيف يتم ربط جهاز المكيف الذكي بالتطبيق وبشبكة الإنترنت الواي فاي. سوف أضيف جهاز مكيف ذكي جديد في تطبيق LG. الطريقة كالتالي: نضغط على الزر هذا، زر الإضافة، إضافة جهاز جديد، زائد، ثم نختار إضافة منتج أو Add Product. ثم يظهر لنا خيارين. الخيار الأول إنه عن طريق الباركود. أغلب الأجهزة الجديدة من شركة LG الآن ضافت ميزة، اللي هي هذه ميزة من خلال LG Think تجد هذه العلامة موجودة، ستيكر من الجانب، من الجهة الجانبية للمكيف. أو إن إذا كان موديل قديم تختار الخيار الأخير الثاني اللي هو Select Manual، اختيار يدويا، وتضيفه وتكتب الرقم التسلسلي وإلى آخره والسيري نمبر وتضيفه. أما الخيار الأول هو الأسهل، فإحنا نختار الخيار الأول حسب، لأنه جهازي طبعا يعتمد على الاختيار الأول. نختار الاختيار الأول سكان QR كود، اللي هو مسح الكود الموجود عليه LG Think، علامة LG Think. يطلب مننا تشغيل الواي فاي. طبعا لابد أن يكون موجود واي فاي في البيت، وكذلك الواي فاي الخاص بالجهاز LG، واي فاي داخلي خاص بالربط، يتم ربط الجهاز، لأنه الجهاز يعتمد على الانترنت اوف ثينك أو الأجهزة الذكية، وكذلك الانترنت اوف ثينك IoT. فيتم تفعيل الواي فاي، ويتم الاتصال بشبكة الجهاز، بالشبكة الخاصة بالبيت، حتى يتم تعريف الجهاز بشبكة الواي فاي الخاصة بالبيت. تم الاتصال بشبكة الواي فاي الخاصة بالبيت بالمنزل. الآن يتم البحث، السكانينج كما أخبرتكم. نذهب على العلامة هذه، انظر على العلامة اللي عليها LG Think، نذهب إليها ونختار اللي هي هذه. لاحظوا تجدونها في جانب المكيف. نعم، تم التعرف على موديل المكيف وتم ربط المكيف بنجاح. فعلا الموديل هذا هو صحيح. وأحب أن أحيطكم علما بأن الأجهزة الذكية الموديل الجديدة الآن فيها حماية قوية من الاختراقات. يعني بها حماية قوية فعلا، من ناحية أنه الكود الذي يتم إضافته في داخل الجهاز الذكي يكون مشفر، وكذلك يستخدم من أول مرة. المرة الثانية يتم مسح جميع الإعدادات وإعادة برمجة الجهاز من الداخل. فموضوع يعني ما هو بهذه السهولة. طبعا يطلب مننا الآن أنه نقوم بتشغيل الجهاز. الجهاز شغال طبعا، نتأكد أنه شغال. المفتاح الخاص بالمكيف مشبوك، طبعا هو مشبوك في الكهرباء. نضغط على زر Add Device، الزر الأخير، وننتظر. يتم إضافة الجهاز الآن وربطه بشبكة الواي فاي والإنترنت الخاصة بالمنزل، في انتظار ذلك. طبعا يطلب مننا إضافة الواي فاي. نختار اسم الشبكة هذا هو. بعض الأحيان يحدث سوء فهم بأنه نوع الشبكة أن لابد أن تكون 5 جيجا هرتز التردد الخامس، أو 2.4 2.4 جيجا هرتز، لكن لا يهم، هذا في طريقة أخرى.
يتم إضافتها يدويا من هنا. إذا لم تستطيع اختيار اسم الشبكة ظهر هنا ولم يتم الاتصال به، تختار الاختيار الأول أد مانولي، إضافة يدوية لشبكة الإنترنت الواي فاي المنزلية. نكتب اسمها هنا. لاحظ مكتوب هنا التردد الخامس 5 جيجا هرتز لا يدعمه. هذا التردد الخاص بشبكة الواي فاي وليس له علاقة بالجيل الخامس والجيل، هذيك شبكة أخرى، شبكة الخلوية وشبكة التواصل الاتصال بالإنترنت من خلال شريحة الجوال، هذه أخرى، موضوع آخر. هذه تتعلق بالواي فاي فقط. طبعا ندخل على الشبكة في إعدادات الشبكة فوق ونختار الشبكة، نتأكد طبعا نطابق الاختيارات. إذا رفض الاختيار التلقائي الله يعيننا نذهب إلى الاختيار اليدوي، نتأكد من اسم الشبكة، نكتب نفس اسم الشبكة أو ننسخه، ونكتب كذلك نفس الباسورد هنا، ونكتب نفس نوع الحماية السكيورتي اللي هو WPA2 Personal. طبعا الآن سيأتي خيار الاتصال، يتم الاتصال. تم التوصيل الآن، توصيل الجهاز، مبروك. Device connected، الجهاز متصل الآن. نستطيع تغيير اسم الجهاز من هنا، نكتب مثلا اسم الجهاز على حسب الغرفة، مكيف، غرفة الأولاد. بيكون نفس المكان. مبروك، هذا هو الجهاز الآن تم إضافته، مكيف غرفة الأولاد. طبعا التطبيق هذا LG يعني إذا إنه عندك اشتريت جميع الأجهزة من شركة LG، مثلا اللي هو المكيفات، غسالات الصحون، غسالة الملابس، أي جهاز ذكي سيظهر في نفس التطبيق. يعني شركة LG جعلت المستخدم يرتاح من ناحية أنه في نفس التطبيق يجمع جميع الأجهزة الذكية الخاصة بهم، وهذا شيء مميز حقيقة. فهذا الذي جعلنا اختار من شركة LG. طبعا هنا مكيف الأولاد الآن تم إضافته، نستطيع تشغيله الآن. نعمل تشغيل وسوف يشتغل، ستسمعون الصوت كذلك. لاحظوا تم تشغيل الجهاز الآن، الجهاز يعمل عن بعد، ونستطيع كذلك التحكم به حتى ونحن خارج المنزل، ونستطيع التحكم بقوة المروحة، ضعيف، قوي، إلى آخره. نستطيع تغيير درجة الحرارة من هنا. لاحظوا غيرت الدرجة، تغير، سامعين حتى تسمعون صوت تغيير. نستطيع عمل جدول خاص بالتشغيل والإيقاف لتوفير الطاقة والكهرباء. نستطيع تشغيل منقي الهواء عن بعد من هنا. ميزات جميلة رائعة. تحديد وقت للنوم، يطفي وقت، يتم إطفاؤه في وقت معين حتى يستطيع الإنسان يستيقظ من نومه. ميزات كثيرة. نستطيع إطفاؤه من هذا الزر كذلك. وإذا تم إضافته هنا نستطيع إضافته في نظام أليكسا، الأوامر الصوتية. يمكنكم متابعة المقطع السابق لنظام أليكسا للمزيد من المعلومات. وأتمنى أن يكون أفدتكم، وشكرا على متابعتكم، وأتمنى أنكم تعملون لايك وسبسكرايب، اشتراك وإعجاب لزيادة يعني انتشار هذا المقطع المهم الخاص بربط الأجهزة الذكية الحديثة الآن وكيفية التعامل معها. ولنا لقاء آخر إن شاء الله. أتمنى تفعيل جرس التنبيهات حتى يأتيكم مقطع جديد، أني أنا شغال الآن في إنزال مقاطع جديدة عن أي جهاز ذكي. في أجهزة ذكية سوف أضيفها قريبا في هذه السلسلة إن شاء الله. شكرا لكم.